لكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن قاد ليدلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا وإذا رأوك يتخذونك وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألقي عصاك. محمد عثمان 6 दिन। अच्छा 6 दिन ਦੀ ਬਗੀਚਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸਪਾਰਾ ਕਿਹੜਾ 17ਵਾਂ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
ذلك بأن الله الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء شهيد وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني إطفه قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين لو كان آلهة ما وردوها لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش أما يصفون فسبحان الله رب العرش أما يصفون لا يسأل أما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر ما قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري قريب أم بعيد ما توعدون. तेरा खिलाफत मुकम्मल हो गया। हाँ जी मंजिल करना है। आमन الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسوله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم قل أنبئكم بخير من ذلك من الذين اتقوا عند ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأولئك هم الظالمون. وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بما يعملون والله بما تعملون والله بصير بالعباد والله بصير بالعباد لا الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه إذ قال الله يا عيسى إني إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت ربي أنى يكون لي غلام ولي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمره فإنما يقول له كن فيكون. لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم
والحكم والنبوة ثم يكون للناس ثم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين كثيرا بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة دوگے تینا محمد زین کیڑا پڑھ دوسرا ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك مستهم البأساء والضراء وزلزلوا مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه قالوا والذين آمنوا معه قالوا سبحانك لا علم لنا والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب متى نصر الله ألا إن نصر الله متى نصر الله ألا إن نصر الله فريق من نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن غير الله به عليم وما تفعلوا من خير وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم ليلة الصيام الرفث هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم تختانون أنفسكم فتاب عليكم والآن باشرون وابتغوا ما كتب الله تختانون أنفسكم فتاب عليكم وكلوا واشربوا وعفى عنكم فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم فالآن باشرون وابتغوا ما كتب الله وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشرون في المساجد ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. جدو میں اکھاں تو بس کیا کرنا ہے الم تر الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسى ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قال لنبي لهم الذي ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل إذ قال لنبي لهم ابعث لنا إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا ٹھیک ہے تو پتہ کرنا ہے مجھے نہیں وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفى وزاد بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم الطابوت ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا الناس بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان أيام معدودات ما كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر والذين يطيقون فدية طعام مسكين ما تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ما شهد منكم الشهر فليصم ومن لم يجد Kira spara tera? Kira spara? Lower spara. واعلموا चल पढ़ हमारा وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك أعوذ بالله تلقف ما يأفك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فإذا هي ما يأفكون ألقي الساحرة ووقع الحق وبطل ما كان فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إن إلى سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسخة هدى ورحمة للذين هم بربهم يرهبون وما اختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أتهلكهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنة والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظروا إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الغافلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين بلاء حسنا إن الله سميع عليم